السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في التخفيضات كازيون ماركيت. يوم الخميس غادي تلقاو بزاف ديال التخفيضات اللي دايرين اليوم الخميس ان شاء الله. غادي نبداو بهاد الواجهة اللي فيها هاد les articles اللي مختلفة تماما، كاينين حوايج صيفيين، والاخر ديال الفيديو اكيد غادي نكملوها بالمواد الغذائية اللي دايرين فيهم ال solde زوين. غادي نبداو على بركة الله. غادي نبداو بهذا الغطاء زائد الوساده ديالو، السرير لشخص واحد، يعني البلاصة وحده ب 70 درهم عوض 100 درهم، ناقصين فيه 30 درهم اللي ناقصين في هذا الغطاء، ماشي السرير غير الغطاء. وفيه ثلاثة الاختيارات، كاين في الزرق وكاين في الباج وكاين في الزيتي بارد. وغنفوتوا لهاد الفواطي اولا المناشف ب 100 درهم عوض 150 درهم. كما غنفوتوا لهاد الثلاجة الصغيرة الثمن ديالها 1299 درهم عوض 1899 درهم، ناقصين فيها 600 درهم اللي ناقصين فيها الثلاجة. صراحة اثمنه واعرين، والمقاسات ديالها راه 42 سنتيم فاصلة جوج على 86 سنتيم. وغنجي للبراد الثمن ديالو 70 درهم عوض 100 درهم، راه ايترو 200 ديال inox فنيون، عنده هاد ال sachet هكا زويون. وكاينين الكيسان اكيد ما تحلى الجلسة ما تجمع المجموعة، يعني ضروري تجمع، خاص مازال شي الصينية تكون فيها على تركه. وكاينين هاد الكيسان كما قلت لكم 12 الكاس ب 60 درهم عوض 80 درهم، ناقصين فيهم 20 درهم اللي ناقصين فيهم. كما كاين هاد العلاقة ولا الحامل المعاطف ب 99 درهم عوض 160 درهم، ناقصين فيه 60 درهم كلها solde. وكاين هاد المرتبة احذية اللي الثمن ديالو 119 درهم عوض 159 درهم، ناقصين فيه 40 درهم كاملة solde. والمقاس ديالو راه 55 سنتيم على 149 متر. وغنفوتو لهاد العبايات ولا البيجامات النسائية فنين صيفيين ب 110 درهم عوض 170 درهم، ناقصين فيهم 60 درهم، وفيهم اللوينات، وكيجي داك الدونتيل هكا في العنيق هكا وفي اليديدات، كيجيو فنين في اللبسه هادو. الثمن ديالهم كما قلت لكم 110 درهم. كما كاينين هاد البيجامات نسائية حتى هما كيجيو قصار فوق الركبة، الثمن ديالهم 65 درهم عوض 90 درهم، ناقصين فيهم 25 درهم كلها solde. كيجيو فيهم هاد الرسومات واللوينات و les tailles اللي موجودين فيهم. وغنفوتو لهاد الماكينة الصابون، هذه هي عراسه الكتالوج، دايرين فيها ناقصين فيها 800 درهم اللي هي 16000 ريال كاملة solde، راه من وزن 8 كيلو، راهم ردوها غير ب 3499 درهم عوض 4299 درهم. ايوا جري، واللي بغات تستافد من هاد البرومو تمشي كتجري. كما غنفوتو لهاد المناشف اللي كل كاينين هادو الفوقانيين ب 30 درهم عوض 35 درهم، ناقصين فيهم 5 درهم. فيهم اللوينات، كاين فاش تختاروا، كاين في الموطارد وكاين في ال rose وكاين في القهوة وكاينين في هاد الحمر. كاينين هادو ب 20 درهم، هادو ديال 20 درهم حتى هما نفس اللوينات، كاينين فاش تختاروا، ناقصين فيهم 5 درهم. ودابا غادي نفوتوا لهاد القائمة الطويلة ديال المواد الغذائية، غادي نذكر لكم فقط اللي فيهم تخفيض، اما المنتوجات الاخرين راه اكيد راه على الثمن ديالهم. كاينين هاد les lingettes مناديل مبلله ب 15 درهم عوض 17 درهم، ناقصين فيه 2 درهم اللي ناقصين فيه. كما كاين هاد المناديل المطبخ 13 درهم عوض 17 درهم، ناقصين فيه 4 دراهم اللي ناقصين في هاد المناديل. كما كاين هاد منظف الارض ولا سانيكروا بما يسمى سانيكروا ب 9 دراهم ونص عوض 10 دراهم ونص، ناقصين فيه درهم. كاين هاد النوع ديال المعجنات ب 20 درهم عوض 27 درهم، ناقصين فيه 7 درهم اللي ناقصين فيه 500 غرام. كما كاينين هاد المقبلات اولا المقرمشات ب 8 درهم عوض 12 درهم، ناقصين فيهم 4 درهم اللي ناقصين فيهم. يعني كما قلت لكم المنتوجات الاخرين اللي ما ناقصينش فيهم الثمن راه ما غاديش نذكروهم. وكاين هاد الحليب ديال جبال ب 9 دراهم عوض 11 درهم، ناقصين فيه 2 دراهم اللي ناقصين في هاد الحليب كامل الدسم اللتر. كاين هاد النكتار البرتقال ب 9 دراهم عوض 10 دراهم، ناقصين فيه درهم. وكاين هاد ال pack ديال الماسي ديالي ب 29 درهم عوض 35 درهم، ناقصين في هاد ال pack 6 دراهم اللي ناقصين فيه، راه فيه 12 قرعه. كما كاين هاد الجبن اللي الدهن ديال الخبز فيه 3 الانواع ب 17 درهم عوض 20 درهم. كاين هذا الكاشير ب 10 دراهم ونص عوض 6 دراهم ونص عوض 10 دراهم ونص عفوا، ناقصين فيه 4 دراهم اللي ناقصين فيه. وكاين هاد الكريمة الطبخ حتى هي ناقصين فيها 2 دراهم، ردوها ب 8 دراهم عوض 10 دراهم. كما غادي نفوتوا للقائمه الموالية، او عفوا باقي لنا واحد المنتوج هنا اللي هو شرائح السمك السلمون المجمده ب 70 درهم عوض 80 درهم، ناقصين فيه 10 دراهم كلها solde. وغنمشيو نقلبوا عاوتاني على التخفيض في هذه الواجهة. كاين هاد جبنه ايدام مبشوره، فرماج ايدام محكوك ب 70 درهم عوض 110 دراهم، ناقصين فيها البنات 41 درهم اللي ناقصين في هذا الجبن، راه 900 غرام علين كيلو. هذه راها هوته، مشيو جريو تستافدوا من هاد العروض. كما كاين هاد الدجاج ديال البرغر مجمد 23 درهم عوض 38 درهم، حتى هو ناقصين فيه 15 درهم. كاين هاد الفرماج مربع حتى هو ب 16 درهم عوض 24 درهم، ناقصين فيه 8 دراهم. خليني من داكشي ديال درهم وجوج دراهم. كاين هاد ال pack ديال الرايب حتى هو ب 16 درهم عوض 20 درهم. وكاين هاد ال pack ديال الهاواي ديال الكانيطه ب 26 درهم عوض 30 درهم، ناقصين فيهم 4 دراهم. بصح الا ديتي هاد ال pack، اما وحده الا بغيتي دوها راه ب 4 دراهم فاصلة 32. كاين عاوتاني هاد ال pack ديال كوكا ب 15 درهم فاصلة 50 عوض 18 درهم، ناقصين فيهم 2 دراهم اللي ناقصين فيه. او الا بغيتو ديو وحده راه حتى هي ناقصين فيها، دايرين ليها غير 7 دراهم فاصلة 75 عوض 9 دراهم. كاين هاد فالونسيا، العصير ديال فالونسيا ب 13 درهم فاصلة 50 عوض 15 درهم فاصلة 50. وغنفوتو يمكن واقيلا هاد الواجهة كاملة solde. كاين هاد المزيل العرق ب 14 درهم فاصلة 50 عوض 17 درهم، déodorant ديال الرجال. وكاين هذا ديال gel douche، gel الاستحمام هكا، كاين gel douche ب 16 درهم فاصلة قول 16 درهم عوض 20 درهم، ناقصين فيه 4 دراهم. كما كاين هذا الصابون السائل 11 درهم عوض 13 درهم. وكاين هذا ال pack ديال المناديل ب 21 درهم فاصلة 50 عوض 24 درهم فاصلة 50. كما كاين ورق الحمام ولا papier toilette 22 درهم فاصلة اما هاد الواجهة كاينه هاد الشوكولاتة للدهن ب 55 درهم عوض 63 درهم الكيلو و 800، راه سطيله كبيرة هذه. كما كاين هاد مربى الفراوله ب 25 درهم عوض 30 درهم. كاين هاد الدقيق صينية، دقيق الكامل ب 34 درهم عوض 38 درهم. وكاين هاد القمح صالب مطبوخ اولا ابلي ب 23 درهم، 22 درهم عفوا عوض 26 درهم، ناقصين فيه 3 دراهم. وكاين هاد ال pack ديال اولا صلصه الطماطم ب 21 درهم عوض 24 درهم، ناقصين في هاد ال pack 3 دراهم. الا بغيتو ديوه وحده راها علين 7 دراهم. وغنفوتو نقلبو مازال. كاين هاد ال pack ديال الكسكسو جوج باكيات ب 14 درهم عوض 22 درهم، ناقصين فيه 8 دراهم اللي ناقصين فيه من la marque جوهره، راه كسكسو متوسط وحده كيلو وحده 500 غرام. كما كاين عاوتاني هاد المجموعة ديال سباغيتي ب 15 درهم عوض 30 درهم، ناقصين في هاد الجوج 15 درهم. اما الا بغيتو ديو وحده راه ب 7 دراهم فاصلة 45، يعني من الاحسن ديوهم بجوج باش تستافدوا من هاد العرض. وكاين هاد زبدة الفول السوداني ب 10 دراهم عوض 12 درهم، ناقصين فيه 2 دراهم. وكاين هاد الحليب منكه ب 14 درهم عوض 17 درهم، ناقصين فيه 3 دراهم. واخر الواجهة في هذا الكتالوج اللي كنشوفو كامل solde، كاين هذا ال pack ديال المارغرين 3 ب 20 درهم عوض 22 درهم عوض 23 درهم، ناقصين فيه 3 دراهم. وكاين هذا ال pack ديال المعجنات 30 درهم عوض 40 درهم. وكاين هذا الخبز ديال التورتيلا ب 14 درهم فاصلة 80 عوض 17 درهم، ناقصين فيه 2 دراهم اللي ناقصين فيه. وكاين هذا ال pack ديال بيرلي، كاين ال nature وكاين المنكه بال fraise، النكهة ديال ال fraise ب 18 درهم فاصلة 50 عوض 24 درهم، ناقصين فيه 5 دراهم اللي ناقصين فيه. كاين هذا البسكوي بالشوكولا ب10 دراهم عوض 12 درهم. وغنفوتو لهاد ال pack ديال الماء معدني ب 22 درهم فاصلة 50 عوض 30 درهم، ناقصين فيه 7 دراهم اللي ناقصين فيها. اما الا بغيتو ديو وحده راه 3 دراهم فاصلة 75 عوض 4 دراهم فاصلة 91. كاين هاد الصابون السائل كما قلت لكم، كاين هاد الصابون السائل للملابس ب 60 درهم عوض 80 درهم، ناقصين فيه 20 درهم اللي ناقصين فيه ل 5 لتر. وكاين طون كامل ب 18 درهم عوض 20 درهم. الصلصه الطماطم، وكاين ديال الصلصه وكاين ديال الزيت. هادو هما العروض اللي كاينين يوم الخميس. ركزوا معايا، يوم الخميس كيف كتشوفوا هنايا راه عروض صالحه من الخميس 6 الى غاية 12 غشت 2026، ولكن حتى نفاذ الكميه، يعني راه ربما يعني اللي عينيها في شي منتوج ولا شي حاجة تمشي في الصباح ان شاء الله ديال يوم الخميس باش تستافد، حيت راه الكمية كتكون محدوده. يعني في حاله يعني باقية فيه، باقي ما تبعتش كامله، راه كتبقى مستمرة حتى ل 12، ولكن ملي يكون الطلب كثير يعني حتى نفذ الكميه، تنفذ داك الكمية صافي. داكشي علاش كتلقاو يعني بزاف ديال المنتوجات كيقولوا لي البنات في التيك توك يعني ما لقيناهمش، ما مشيتوش بكري. داكشي علاش يعني لقيتو الكمية تسالات. يعني كنتمنى كلشي يستافد بصراحه، حيت اثمنه جد مناسبه، وكنضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو الجاي.